هنا القاهرة. يا حلو صبح يا حلو طل، يا حلو صبح نهارنا فل، يا حلو صبح يا حلو صبح. كلمتين وبس. آمال فهمي تقدم لكم على الناصية. نادية صالح في زيارة لمكتبة فلان. يا حلو يا حلو يا حلو صبح. الإذاعة المصرية لم يكن إنشاؤها حدثاً عابراً في التاريخ المصري، بل كتب قصة عشق بينها وبين مستمعيها منذ مهدها، فكانت معهم في أفراحهم وأحزانهم، تمثل مرآة الشعب المصري بكافة طبقاته. ولم تنسى أيضاً مساندتها لقضايا الأشقاء في المنطقة العربية والإفريقية. 31 من مايو، ذكرى انطلاق الإذاعة المصرية. أول تعارف بين الشعب المصري والإذاعة المحلية كان متمثلا في عدد من الإذاعات الأهلية مثل إذاعة فاروق وكيلوباترا وغيرها. كانت تلك الإذاعات مملوكة بشكل كبير للتجار، وهدفها الأكبر كان الهجاء بين التجار وإبراز منتجاتهم. وبسبب تلك المهاترات توقفت تلك الإذاعات نهائيا في 29 من مايو عام 1934، فاتحة الباب أمام أول إذاعة رسمية مصرية. أقيم يوم 31 من مايو عام 1934 احتفالاً ضخماً حضره كبار الدولة ومثقفيها لشهادة البث الأول للإذاعة الوليدة تحت اسم الإذاعة اللاسلكية للحكومة المصرية، وبالمشاركة مع شركة ماركوني التلغرافية البريطانية. افتتحت الإذاعة بثها بصوت مذيعها الأول الإذاعي المهندس أحمد سالم بجملته الخالدة إلى يومنا هذا: هنا القاهرة. وكان أحد 7 تولوا عملية تأسيس الإذاعة، وهم محمد سعيد لطفي باشا، محمد فتحي، علي خليل، أحمد كمال سرور، عفاف الرشيدي، ومدحت عاصم. وفي هذه المرحلة كانت هناك محطتان للإذاعة، هما البرنامج الرئيسي والبرنامج الأوروبي. وتكون المجلس الأعلى للإذاعة الذي عمل على رفع كفاءة المحتوى المقدم، فتضمن أحاديثاً إذاعية لطه حسين والعقاد وغيرهم من المثقفين الذين عملوا على سمو الوعي الثقافي للمستمعين. أما ترفيهياً فتم التعاقد مع عدد من الفنانين لتقديم أعمالهم عبر الإذاعة، على رأسهم السيدة أم كلثوم، ومطرب الملوك والأمراء محمد عبد الوهاب، والفنانة ليلى مراد، والفنان إسماعيل ياسين لتقديم المونولوجات. وبعد تأزم الأمور بين مصر وبريطانيا بسبب عدم جلاء القوات البريطانية، تسلمت الحكومة الإذاعة من شركة ماركوني بعد خلافات حول السياسة الإخبارية للإذاعة، وفسخ التعاقد عام 1947 لتصبح الإذاعة تحت إدارة الحكومة المصرية بشكل كامل، ويتم تشكيل إدارة الإذاعة اللاسلكية المصرية في 18 من مايو عام 1947 لتصبح الإذاعة مصرية شكلاً وموضوعاً. وتوالت الإدارات المشرفة بعد ذلك على الإذاعة حتى إنشاء اتحاد الإذاعة والتلفزيون عام 1981. وخلال تلك الفترة تطورت الإذاعة تطوراً كبيراً، وأنشئت عدة محطات، منها إذاعة صوت العرب، وإذاعة فلسطين، وإذاعة الشرق الأوسط، وإذاعة القرآن الكريم. ثم انتقل الاهتمام لإنشاء الإذاعات الإقليمية لخدمة المحليات، حتى الوصول إلى إذاعات العصر الحديث مثل إذاعة نجوم FM ونايل FM
ونغم FM والإذاعة التعليمية. ومنذ نشأتها تعلق الشعب المصري بعدد من البرامج الإذاعية وساهمت في تشكيل وعيه، بل وظلت تلك البرامج محفورة في ذاكرة ووجدان الناس، رغم أن عددا من تلك البرامج أنتج في أربعينات القرن الماضي. ومن أمثال تلك البرامج برنامج المنوعات الفكاهي ساعة الألبك، تقديم عدد من نجوم الكوميديا. على الناصية تقديم أمل فهمي. كلمتين وبس تقديم فؤاد المهندس. همسة عتاب، ربات البيوت، غنوة وحدوتة الأبلة فضيلة، وغيرها الكثير من البرامج والأوبريتات التي قامت الإذاعة بإنتاجها. وأيضا تضم مكتبة الإذاعة عددا كبيرا من التسجيلات النادرة لأحداث شكلت التاريخ، ليس المصري فقط بل والعالمي أيضا. فمهما مر الزمن وتقدمت تكنولوجيا الإعلام، ستظل الإذاعة المصرية تحتفظ بمكانتها في قلوب عشاقها من الشعب المصري إلى أمد الدهر بإذن الله. مصنوع بذوق تروي العشاق والطبخ شوق وإن كان حران بعد دقيقتين مضمون حيفوق. دوق دوق